الرسول دخل الكعبة يا جماعة، شاف مشهد أثر فيه، مشهد بلال يوم طلع النبي صلى الله عليه وسلم من الكعبة، لأن بلال تعذب عند باب الكعبة. وقف النبي صلى الله عليه وسلم قال: أين بلال؟ 10,000 من المسلمين فيهم الكبار أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وكبار الصحابة، أين بلال؟ نعم يا رسول الله هناك بلال. تعال يا بلال تعال. ويأتي بلال لين جاء، قال: ادخل يا بلال فلا يصلين معي أحد في الكعبة إلا أنت. تعظيم هذا، هذه حقوق الإنسان، هذه حقوق الإنسان الحقيقية. تعال أنت عبد حبشي، ضربوك وطردوك وأهانوك وهددوك، وأنت كنت تقول أحد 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 أحد. تعال ادخل وصل معي. يوم صلى في الكعبة توقع الموضوع انتهى، وهو نازل مع بابها قال النبي: بلال تعال فاصعد على ظهرها فوق. لحظة، باقي موقف ثاني. يوم جاء يرقى فوق، السقف طويل والجدار بعيد، فاقترب منه الصحابة، كان أقرب اثنين له أبو بكر وعمر، فوضع كتفه اليمنى على كتف أبي بكر، رجله اليمنى، والثاني على رجل عمر، ورفعاه رضي الله عنهم جميعا حتى صعد على الكعبة. يوم صعد نزل النبي قال: يا بلال والله الذي لا إله غيره إن هذه الكعبة عند الله لعظيمة، ووالله العظيم إنك اليوم عند الله أعظم وأشرف منها. أذن يا بلال. وأذن بلال وصدح صوت التوحيد وبكى الناس.